السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. هذا هو الموديل اللي غنديرو اليوم ان شاء الله البنات. راني خدمت واحد شوية باش كنطلع عليه الخدمة. خلاص بحال ديما السلسلة الاولى راني دايرها في اول فيديو ديالي، كنخدمها قبل باش ما كتاخذليش وقت بزاف. دابا خليت فراغ واحد ودرت هاد الغرزه، وغادي نخلي فراغ عاوتاني وغادي نبدا زواقتي. نتوما بحال كما كنقول لكم ديما، انا هازه كانت الهضرة كنعاودها على حسب اللي عاد دخلت جديدة وشافت الفيديو لاول مرة. انا الثوب كنهز فيه 3 الخيوط على 3 الخيوط باش كتجيني الخدمة واضحة. انتي على حسب ثوبك، الا كان عندك الثوب اللي العرض ماشي بحال الطول كتهزي 3 على 4، 4 على 5، على حسب شنو باغا نتيا، واش تجيك الزواقه كبيرة ولا صغيرة. انا طلعت بجوج غرزات مائلين. هنا غادي نبدا زواقتي. هاد الزواقه، هاد الموديل هذا راني كنت درتها، هادي اللي غنخدم دابا درتها في واحد الفيديو، اللي تبع معايا من الاول راه غادي يعرفها. كنطلع ها تبعوا الخطوات، واخا نجي نشرح ما عندي ما نشرح، المهم تبعوا الخطوات راه غادي يبان لكم. الا كانت شي حاجة ما واضحاش راني غادي نحاول نوضحها وصافي. انا نرجع دابا هنا، غادي نرجع صافي، غادي نبدا نرجع وغادي نخدم واحد الغرزه مائلة. فاش نطلع نوصل لهنايا غادي نخدم غرزه مائلة. هانتوما كنطلع بثلاثة د الخيوط وكنمشي بثلاثة د الخيوط على اليسار، تما فين كندير باش تجيني مايلة كنضرب غرزه لتحت وكنرجع فيها ونرجع منين جيت. كنكمل خدمتي عاوتاني، كندير نفس الطريقة في القنت اللي فوق منه. مع المدة البنات كتبقاو هي بعينيكم كتبقى تبان لكم بلاصة، ما كتحتاجوش تحسبوا 3 و3 د الخيوط هكايا، 3 طالعين 3 بالجنب باش ديروا ديك القنت. غادي تبقى تجيكم هي مع الممارسة، غادي تبقى تبان لكم دغيا دغيا البلاصة اللي غتخدموا فيها. نتوما كنطلع بثلاثة بجوج غرز مايلين. هاد الغرز المايلين هما السلسلة اللي خادمه في الاول اول مرة، غير كتخدم بالعرض بالطول. صافي كندير التماثل دابا هاد الجهة كما اليمين كما اليسار، غادي نخدم اليمين. دابا ساليت الشجرة ديالي، غادي نخلي فراغ وندير هاد الغرزه، نخلي فراغ واحد اخر ونبدا الخدمة. هاد الخدمة اللي غندير دابا حتى هي راه درتها في فيديو، درتها غير بوحدها. دابا غنزيدو عليها بعض الاضافات. خلاص كما كنقول اللي تبعات راه غادي تعرفني شنو غادي نخدم، واللي ما كانش غادي تتبع راه بسيطة ان شاء الله. هاد الكارويات شوية كيبانوا بساط، هما هي تعرفي لهم منين كيفاش تمشي فيهم وترجعي بلا ما تعاودي في نفس البلاصة ولا على نفس الغرزه. تجيك الجهة اللورانيه بحال الجهة القداميه اللي كتخدمي فيها فاش تقلبي المرمى، تعرفي راسك راكي صافي تعلمتيهم مزيان. دابا هنايا هانتوما غادي ندخل، غادي نخدم من الداخل بهاد الطريقة باش غادي ندير الكارويات. هاد الكرويات كتخدموا بطرق بزاف كثيرة، كنقول شي بعد كنقول نديرها لكم في الفيديوهات الجايين ان شاء الله. هنا غادي نمشي ونرجع في نفس البلاصة باش ما ننساهاش، لحقاش الا ما درتيهاش دابا وقلتي حتى الاخر غالبا كتنسايها. انا دابا غادي نرجع منين جيت. صافي هنا غادي نبدا ندير الكارويات ديالي، غادي نعمرهم. راه بدا يبان ال carreau. صافي كنعمر ونرجع نعمر ال carreau الثاني ونرجع بنفس الطريقة. غادي نطلع، يمكن لي نعمرو ونرجع وعاد نطلع، يمكن لي نطلع بحال هكايا هو الاول وعاد نعمر. انتي كتختاري اللي بغيتي، المهم هي اللي جاتك ساهله. صافي هنايا دابا غادي نطلع ندير غرزه مائلة، ندير جوج غرز مائلة. الثانية غادي قبل ما نكملها غادي نخدم على اليسار، حيت عندي موديل راه هو فيه واحد الغرز جوج، وحده لليسار وحده طالعه الفوق، donc غادي نخدمهم نرجع وعاد نكمل الغرزه ديالي. انا دابا كملت الغرزه، دابا غندير نفس اللي عندي على اليسار على اليمين. شنو قلنا؟ هاد الطرس يتخدم تقريبا بالتماثل. نرجع، شنو عندي دابا في الموديل؟ جوج غرزات غادي يبقاو مائلين، غادي نطلع بهم واحد جوج. هاد الطريقة اللي درت دابا ديال الجرة ديال الابره كاع الطرازات كيديروها باش كيعرفوا راسهم راه غادي نيشان، غادي ما تقلوش شي خيط. بحال دابا شي غرزه هزيتي فيها 4 على 3، هذه كتخسر لك الخدمة كاملة. من الاحسن مرة كنقلبوا بديك الطريقة واش رحنا غاديين في نفس ال niveau ديال الزواقه اللي قبل منها. صافي كنبقى كنرجع وانا كنعمر. كان هذا هو الموديل ديال اليوم. انا كيبان لي ساهل، ما نقدرش نحكم عليكم. اللي عاد بدات راه بطبيعة الحال غيجيها شوية صعيب، ولكن لا تبعات مزيان هكايا وغاده كتطبق شوية بشوية. اهم حاجة هي الانسان ما يقنطش، راه بالممارسة فين كنتعلموا، واللي كتعرف شوية راه غادي يبان لها غادي يجيها ساهل ان شاء الله. صافي كنرجع في هاد الغرز ديالي دغيا دغيا هكايا وكنكمل خدمتي. كنعاود هاد الجوج ديال الشجرة والوقف، كنمشي وانا كنعاودهم حتى الاخر ديال السطر ديالي. من بعد ان شاء الله غنبقاو نديرو القناة. ها هو الموديل، ها هو كيجي هكا زوين، يمكن لك ديريه في اي حاجة. ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.